فرحانة ومتحمسه. نريت كي تكون عندي شي plan ولا باغي ندير شي حاجه، على شي الحبوب هنا، الشعر مشنتف. المهم ديت عليا الفيقه من النعاس وقلت ندير فيديو. المهم انا نقول لكم علاش فرحانه، حيت انا غادي نرجع المغرب وما فخبارش بابا، ما فخبارش ماما، ما فخبارش اختي، ما فخبار حتى واحد، ما فخبار حتى واحد. ويا ربي تسمح لي. بابا قال لي: لينا، واش قطعتي ولا مازال؟ قال لي لا، شحال هادي. قال لي: امتى غتقطع؟ قلت له ما عرفتش. داك الشيء صافي، من قررت امتى غادي نرجع صيفط لي فلوس ونقطع وصيفط ليه billet مزوره. يا ربي تسمح لي. دابا انا غادي نمشي نهار الاربعاء. دابا انا غنمشي le 27 شهر 6، ياكم؟ يعني باقي لي يومين، يومين. وانا بابا كيحسب لي وقال لي: شحال باقي لك؟ قلت له باقي لي 15 يوم، حيت انا قلت له غنجي نهار 7 7. بابا مسكين تيوجد، تيقول لي: بقى لك والو، انا صافي تنوجد لك بما جيتي وغادي نجيو وغادي فرحان، غادي نجي عندك المطار وغنستقبلك وداك الشيء. ودابا اختي خدامه، يعني تقدر تجي في شي نهار انا خدامه فيه، نقدر انا نجي في شي نهار هي خدامه فيه. وتا هي كتبقى تقول لي زعما كتب باغا زعما حتى هي تجي وتكون معاهم وداك الشيء، ولكن انا ما فخبارهمش بلي انا اللي غادي نكون تما، انا اللي غادي نمشي وغندير لهم surprise وغنوقف عليهم تما. المهم دابا انا باقي يومين، ولكن باقي ليا اثنين وثلاث ولا اربع، يوم الاثنين، ثلاث، الاربع، اليوم ما عرفتش تحسب ولا ما يتحسبش. المهم يعني دابا الصباح، يعني تقدر تحسب باقي لي 3 ايام. الخطة كالاتي: غدا ولا اليوم، ناري ما عرفت امتى غنجمع حويجاتي. ناري نعاود لكم واحد الموقف، نعاود لكم واحد story وقعت لي. تخيلوا معايا دابا انا باش جيت هنا جبت معايا جوج ديال les valises، ياكو؟ جيت عندي وحده، المهم نوريني وصافي بلاش، ياكو؟ وحده. دابا انا تحولت من الدار وخاصني زعما باش نتحول نجمع حويجاتي في الفاليز ونجيبها معايا، غنجيبها جراها بحال الكليب بحال هكا وانا ايوا صافي. جيت جر الاولى، جر الثانيه، رجعتهم، عمرتهم، بديت راجعه ويت الرويضه ديال الفاليز ويد دار لي طق، تهرست. تخيلوا معايا ولات سخونة سخونة سخونه، تهرست لي في الطريق وانا باقا تابعاني الطريق، خصني نجرها. ويتوقف عليا واحد البنت تركيه كانت معايا صاحبتي. انا دابا كنبغي نقل زعما الحوايج اللي كنبغي نجمع، ما كنتش معايا لا sac لا بزطام لا حتى شي حاجه، كنهز تليفوني والساروت صافي. وتوقف عليا واحد البنت، قلنا زعما علاش ما خديتوش طاكسي وداك الشيء؟ حنا قلنا اصلا ما عندناش ناخذ طاكسي وداك الشيء، تابعينا شحال من حاجات، شحال من بلاص باغي نديرهم في المستقبل، يعني ما عندنا علاش. ايوا صافي، قلنا زعما، قالت لنا: واش نقدر نعاونكم شي حاجة وداك الشيء؟ قلنا لها زعما لا صافي ماشي مشكل، قلنا زعما نقدر نهز معاكم. عرفتي الفاليز ثقيلة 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 بزاف. صافي قلت لها واش تقدري، كانوا واقفين واحد البوليس اللي هي بالطوموبيله ديالهم، قلت لها واش تقدري زعما تقوليها ليهم يهزوا معايا، زعما يعاونوني، راه بوليس زعما حشومه، راه خصهم يخدموا الوطن والناس زعما اللي هنايا تيقراو. انا تفكير ديالي العبط. صافي قالت لهم، مشات عندهم وقالت لهم زعما راه ما الفاليزه ديالهم، قالت لهم زعما راه الفاليز ديالهم خسرات، الرويضه ديالهم زعما تهرسات، وزعما ساكنين شوية بعاد، تقدر زعما توصلهم داكشي. واقع على حساب الفهم ديالي قالوا لها لا ما نقدروش. تخيلوا معايا، تخيلوا معايا البوليس ما يقدرش يعاونني، وتخيلوا معايا حتى شي واحد ما يقدر يعاونني. المهم هذه الطريفة الاولى. قلنا ماشي مشكل، حتى واحد بغى يعاونني، حتى واحد ما وقف لي باش يسولني: اختي فين غاديك من معاكم؟ حتى واحد. قلت ماشي مشكل، ماشي مشكل. هي صراحة في اي بلاد فيها شي حوايج زوينين وفيها شي حوايج خايبين، يعني هنا ماشي كلشي يقدر يعاونك الصراحه، ماشي كلشي تلقى فيه زعما الخير وداك الشيء. صافي قلت ماشي مشكل. مشيت رجعت زعما حوايجي للدار الجديده، ديتهم. صافي خصني نرجع باش نجيب la valise الاخرى. تخيلوا معايا في نفس البلاصه، في نفس الرويضه، وقع لي نفس ال plan، ولكن هاد المرة تقربت شوية للدار الصراحه، وتوقف لي واحد المراة قالت لي. فين غاديين هادي. وتوصلنا للدار انا والصديق ديالي و la valise الحنونه ديالي. ولكن واخا هكاك la valise الاخرى ما غنديهاش، ما غنرجعهاش، ولكن غندي معايا هادي حيت باقا شوية باش تجر، باقي فيها علاقه. بحال طولت بزاف، ولي بحال طولت بزاف. المهم تندير لكم شي لقطات كنجمع الحوايج، وندير لكم شي لقطات باللي غاده، ندير لكم شي لقطات ان شاء الله ما غادي نوصل. وهادشي كاع كامل حكم عاوني في الصديقة ديالي في المراكو. ممكن نقول لها سلام. ايوا صافي وشكرا. صافي ما عرفتش كيفاش تكون ردة الفعل ديال بابا وماما. دابا انا باغا انا نحس بداك الاحساس ديال غادي يجي وغادي يتلاقى بيا بابا وماما وغيتعرضوا ليا واختي وداك الشيء، ولكن قلت لهم من الاحسن انا ندير لهم مفاجاة غتكون زعما براندن هما يجيو عندي. it's okay. المهم تنشوفوا la réaction ديالهم ونوريكم نتوما المتبعين ديالي الكرام الزوينين. انا راني شحال فرحانه. صافي صافي، نتلاقاو من بعد، يلا. المهم نقول لكم كون ويلي على وجه العار. شوف شوف شوفوا، شنو نقول لكم، مادام مشيت. المهم حيت راني مريضه، بصح مريضه. غتشوفوا جمعت الحوايج البارح ياكو، على اساس عندي فاليز كبيرة في 20 كيلو، غنطلع معايا 10 كيلو في الطيارة. المهم ما يقولوا لي non اختي، راه عندك غير 20 كيلو في الطياره، صافي. وال sac زعما شي صويفه هكا تكون هازه معاك، اما ديك 10 كيلو ما كايناش، كاينه 3. يعني كنت انا اصلا هزيت ديك باليزه الصغيرة وفيها 3، يعني خصني ندير وحده في وحده ونجمع الحوايج كاملين، يعني غادي نعاود من الاول. وبغيت نقول لكم باللي غدا ان شاء الله في الصباح غادي نمشي. يمكن انا شحال فرحانة ومتحمسه وداكشي، كنت ناوية نمشي زعما هكا منتكا وداكشي، ولكن مريضه و هادشي المرض باين فيا of course. المهم انا نعاود نجمع حوايجي و نشوف شنو غندير من بعد. عندي شلا ما يدير، خصني نمشي نخرج الاقامة وخاصني نمشي نخرج واحد الفلوس ونصرفهم ال pound على ود هنايا الكرا، حيت غنمشي غنخلي الكرا. وخصني الصهد. لكم خولة، bye bye خولة. مسكينة. زي الشيء عندها هي؟ ما عندي. درنا دوزنا هاد زعما les bagages ديالنا في ديك اللعيبة. صافي دابا حنايا غادي نمشيو نديرو check-in داكشي وصافي. check in ما يعطيك بالله ويبعث ال bagage. دابا درنا الصاد الصاد، ضرني راسي ضرني راسي وغادي المغرب. حنا فرحانين ما قدرنا فرحه، ولكن تقريبا نقدروا نكونوا معطلين. عندك عطلونا؟ لا لا ما تعطلوش. صافي المهم غادي نديرو ال contrôle. وصافي. Attention please, take الاخوان، درنا ال check-in، درنا كلشي. ما عرفتش كتسمعوني ما كتسمعونيش. ايوا صافي، دابا كنتسناو داك البوابة تفتح باش نريح باش صافي نطلعوا نقلعوا. ما تصوروش شحال فرحانه، وحق فرحانة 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 لدرجة ما يمكنش. الصديقة ديالي، ديري bye bye. صافي، خلينا مسكينه خوله بوحديتها. المهم نقول لكم عاوتاني، ماش déjà قلت لكم programme ولا لا؟ زعما شنو غادي ندير؟ واقيلا déjà قلته. المهم دابا دابا شحال الساعة؟ 9:11 تقريبا، 9:35. فوق الساعة 9:35. بالضبط، خصني اصلا نبدل. صافي 9، دابا كاتب لنا 49، زعما عاد يمكننا ندخلو داك الشيء. صافي غادي نوصل اسطنبول، عرفتني غنديرو داك التيكر والتخربيق، وغا عندنا l'escale فيه 7 السوايع، يعني 7 السوايع غادي نجلس وغنبقى جالس، ما عندي ما يدار. صافي غادي نوصل، من بعد غادي نمشي الطيارة وغادي نوصل للمغرب. غادي نمشي نتلاقى ليا صاحبتي سناء، الله يذكرها بالخير. dédicace. dédicace لسناء. المهم شكرا سناء، شكرا بزاف. نري كنبغي نقول حقا اللي كانوا شي واحد من عائلتي كيتفرج فيا دابا، مع خوالي وخالاتي داكشي، كيسولوني تيقولوا لي شحال باقي لك وداك الشيء ولا امتى غتجي، كنقول لهم حتى شهر 7. دابا انا كذبت عليهم، كذبت على بابا وماما. المهم سمحوا لي كاملين، راه كنخاف كذبه بيضاء. صافي كنخاف دابا حيت كنخاف ما عرفتش. المهم صافي نيت مفاجاة لكم كاملين. ايوا صافي غادي نجيو، غادي نفاجئ الوالد والوالده. كنتخيلك غير تمشي ما تلقايش والديك في الدار. دابا بابا وماما كيكونوا كيتفرجوا فيا دابا، غيقول لك لا لا، حنا راه كاينين في الدار. دابا انا نقول لكم الخطه. انا ناوية انا غنمشي الرباط، غادي نبات حيت ما يمكنش ليا نوصل مع ديك 12 ياكو، وبحال ما غادي نوصل للخريب كاع ديك 1، 2:30 ولا ما عرفتش 1:30. المهم على حساب، يعني هما غيكونوا ناعسين وانا ما عنديش السوارت ديال الدار اصلا. عندنا l'ascenseur كيطلع بواحد اللعيبه، يعني ما نقدرش نطلع الباليزه في الدروج داك الشيء. اصلا ما جاتش، ما عرفت، ما يمكنش انا نمشي عندهم في الليل ودق دق دق تخربق، يتخلعوا اصلا لما جنب. المهم قلت حتى الغدا في الصباح ونمشي عند بابا الخدمة هو الاول، نصبح عليه. واش الطريق زعما الرباط لتما، نصبح على بابا ومن تما غادي بابا زعما غيشوفني، غنقول له صافي، يقول ماما زعما شي حاجه، وديك الساعة نمشي للدار زعما فجأة لماما. وسبحان الله دابا اختي عندها نهار كتخدم نهار نهار لا، وانا غادي نمشي في النهار اللي ما خداماش اختي، يعني غنلقاها ناعسه. نقول شنو هادشي؟ ايوا صافي هادشي اللي كاين. يا ربي تزيد شي كلشي بخير. هاد الصديقة اللي معايا ما تخبرش والديها، شوفوا سيروا قول جايين حارقين. oui، دابا انت نفكر غير بابا ماما صوناو ليا ولا صيفطوا لي message وما جاوبش، بابا غيبقى يلقى راسي في مختفون. صافي راه بابا راني عطيتك نمره ديال الخوله، خوله وصيتها قلت لها شوفي مني صوني لك بابا ولا شي حاجة قولي لي راه خرجت مع ريحانه، وراه ريحانة ما عندهاش connexion، زعما واخا بغيت تصوني ما كاينش. خوله عندنا نمرة بابا. بابا قال لي صيفط لي نمره خوله، حيت قلت له راه خوله كتطلق ليا، قلت له زعما ما سالات ليا connexion. الكذوب، سمح لي يا ماما ماما. والله تتقيله والله. صافي دابا اصلا غتسالج معاها نيشان، كتخدم ليا في واتساب. ايوا المهم صافي، راه ويلي هضرت بزاف. دابا حنايا داخلين. طلعنا انتي نوريكم. انا يا ربي غنبقى نضحك نضحك حتى الصباح. واش بابا ماما غنديرو في مقلة وناكلو. Önümüzdeki. Açmak için tokanın kapağını kaldırın. 2 yaşından küçük çocuklar için kabin ekibi tarafından bebek kemeri verilmektedir. Kabinde basınç kaybı olursa başınızın üzerindeki kapaklar açılacak ve oksijen maskeleri ortaya مع كاين ناس سمعتي. almalıyız. İnişten önce önünüzdeki koltuk cebinde bulunan emniyet kartlarını incelemenizi tavsiye ederiz. Teşekkür ederiz. Dear guests, we are descending for landing. Please put your belongings in the overhead lockers or under your seat and fasten your seatbelt. المهم حنا وصلنا للمطار ديال الصبيحه في اسطنبول. عندنا l'escale فيه 7 السوايع، يعني غادي نبقاو ديك 7 السوايع كاع كاملين كندورو في هذا المطار الزوين. صافي، ديك الساعة نمشيو نديرو check-in، التخربيق، ونطيرو في حالاتنا. المهم الاخوان، ما بقى ما يتخبى. الصراحة نجيكم من الاخر، اللي عنده شي l'escale في 7 السوايع ولا غير 4، انا دابا دوزت 4 السوايع وطبت طبت من كاع النواحي، من كاع الجهات، وما خليت مدات في هذا المطار. تلفنا، جلينا، سولنا، رجعنا، عيطنا، كلينا، شطحنا، لعبنا. والله 4 السوايع باقينا 4 السوايع اخرين. قلت قولوا دابا normalement 3، ولكن ما داكشي اللي كيتعطل ليا 4. ايوا فين ناس. صافي، المهم انا عطيتكم النصيحة وغادي نرجع نطيب من شي جهة اخرى. يلا خوتي، بسلامه. ايوا اخر الاخبار في هذا المطار المكحط المقحد، المطار صيفطوا لنا ايميل، غتخوي عليا. صيفطوا لنا ايميل قالوا لك الطيارة ديالكم غتاخر. حنا normalement غنركبوا مع ديك 57، وقال لك غادي ما غتكون حتى 8:30. عصبوني حق الله. المهم الاخوان، لا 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 لا. غنقول لكم دابا انا بحال الماك، دابا انا كنتسنى مطلقه طالقه لكم ب4. شكون 4؟ انت ومديحة وهبه. يعني لقينا الفاحش. المهم دابا انا صافي تقريبا المهم الطيارة ما جاتش مع شنو غادي ندخل في حياتي ياكم. ودابا عاد هاد عاد الناس تفاعل عليهم. الناس نتسني، الناكاملين دايرين بيا كلهم مغاربه. عرفتي واحد الاجواء هنايا شحال هادي ما شفتهم، قسما بالله. واحد هذيك المرة كانت كتفرق الشامبان كتشوف فيا. ايوا عجب انت داك الشعر شحال هادي ما غسلتي. والله واحد الاجواء وواحد الهضرة راه ما يمكنش، راه ما يمكن. دابا انا مولفه كنهضر قدام الناس ما تفهمونيش و à l'aise، ولكن دابا قدام المغاربة ما مسحتيش الكاميرا. امسح، هذا راه عندي شويه، هي اصلا هكا دابا هاك. المهم صافي، تنطلع في الطيارة ندير لكم عاوتاني فيديو. ما بغيتيش نهضر معاك. يلا شفت اللي في حقي قريبا نتفارقوا. دابا حنا جينا نتسناو الطياره. هادشي déjà قلتها لهم. لا، ما قلتيش لهم حنا ولينا عائلة. لا، ما قلتش. ايوا جي في الموضوع ديال والله يقدر ندير داك الشيء. والله الا حنا المغاربة، تخيل واحد المرأة شافت واحد ال groupe ديال الدراري. راه هو داك اللي 5 دقائق عليهم الشامبو. 5 دقائق قلت لي صافي حنا راه ولينا عائلة. شعب حلاوة. نقول لكم هاد الحاجه، هاد الاجواء هما اللي كانت موحشه، بصح كنت موحشه هاد الاجواء وهاد الهضرة وسمع الدارجة وداك الشيء، ولكن الله يمسخها، اصلا عايشه غير مع لا، ولكن راه كاين فرق ما بين عليكم داك وصلت، راه كاين فرق ما بين عايشه مع بنات مغربيات ولكن في country اللي ماشي عربيه. فهمتوني؟ صافي، last flight. صافي، دابا انا غادا للمغرب يعني وغنشم ريحه المغرب. حنا فيها طلعت من السماء، انا غادا للمغرب، غنغوت، غناكل كسكسو. في المطار عادي، ما محتاج شي دعوه. بابا، بابا، مالي بابا تصوني لي غير في الاوقات سميتو. نقلع الآن في جو كاميرا. الصديقة ديالي كتصور وأنايا كنهضر. أنا هاد المرة جلست لوجه لك هادوك من أنا كيفاش غنوصلوا لأكادير. I know، I know، عرفتها باللهجة ديالو. المهم صافي، دابا حنايا، المهم الطيارة دارت ال retard، حنا قلنا ليكم وصافي. دابا يلا قلعات، ان شاء الله نوصلوا بخير وعلى خير، ومي غنوصل ندير لكم عشان فيديو اللي وصل. بغيت نقول لكم باللي انا جيت في Turkish Airline والماكله عندهم فابور، وحتى عندهم حتى زعما التلفازه باش تفرجوا داكشي كله، ولكن بيغاسوس ما كيعطيو فيها والو، ما فيها لا تلفازه لا ماكله زعما. ولكن من زهرنا عطاونا هادو الحلويات، عطاونا كويس ديال. صافي، دابا غادي ناكل وغادي نمشي نعس، نحاول نعس. الاخوان، حنايا هابطين المغرب، وصلنا، كنهبطوا دابا. ريحانة، شنو هو الشعور ديالك؟ وحشنا المغرب، ديما مغرب. تيامي ما كاينش، راني مكنتش نعسنا وطبنا عاوتاني، وحق الله تعالى اخر مره وقفت بيغاس. المهم صافي، انا كان عندي فلوس business class، وخطا والله تعالى كيضرني. المهم صافي، تنوصلوا الناس بحال المسكين. صافي، تنوصلوا لكم هاد الفيديو تخربان الدموع، دموع الفرح. كذا ما غادي غير زعما يطلع وصلنا. شوف واش كيبان ولا لا. صافي. آه، ويلي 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 وحدي. Değerli misafirlerimiz, هبطنا، دابا باقا غنديرو الديوانه وتخربيق، صافي، easy ماشي easy. بالنسبه لك دابا المشكل تنفكر في ال bagage. اخوان، دابا ما كتكون نازل من الطياره، كاين طياره كتنزل بحال هكاك، عاد كاين داكشي ديال كنقولوا الجمارك، داكشي ديال تخا كيقولوا هادشي ديال هنايا الديوانه. علاش كاين داكشي ديال الديوانه؟ فهمتوا؟ تخيلوا معايا هما يكونوا واحد جوج لابسين complet داكشي وكيقلبوا الباسبورات. تخيلوا معايا صحاب بوليس، مش زعما ما باش زعما بوليس، واحد فيهم بوليسي واحد فيهم. المهم اللي عنده هاد ال passeport تيدوز، اللي ما عندوش هاد ال passeport تيقول له وقف، شوف لهيه، يقول له شوف لهيه، شوف لهيه، شوف لهيه. رانا في المغرب. جدا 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 ملي دابا انتيا داكشي الاتاويش، حنا خارجين. حبابك في المغرب. المهم راه البنات فطر داك الشيء، فطر مليح. المهم صافي، دابا انا في الرباط وكنفطر. انا غادي غادي باك غيقجني. حكا قلت لكم بلي كنت ناوية نمشي مع 7:30 باش نوصل مع 9. عمر. ولكن صاحب ال inDrive ما فاقش بكري. 73 درهم. صافي، وحنا دابا يلا غادي نفطروا، غادي نمشيو. دابا شحال الساعه؟ شحال الساعه؟ دابا 12. 12. غنوصل مع باب مع عمي عمي، راه هادي اللي درت كلشي، انا ما درت والو. انا بعدا عليا واحد الحاجة غادي نردها لك، هي نصور. حيت بابا كنت يصور ملي كنت باغا نمشي لقبرص وبابا هو يصورها، صورها كتبكي. ما كن انا ما كن صورها كتبكي، نحط لكم فيديو. شوف شوف، هذا راه جبتها لي لينا، حطها جبتها لي لينا. ما كاينش القفل، القفل مسكين مسكين مسكين. نطلع نطلع. ما كاينيش، واش ما كاينيش؟ الخرا راه على القرن شديت تطلع ما كاينيش التليفون. بابا شوفني في سميت، انت بابا راني جيت للفيرما نقلب عليك. لا، جيت طليت من الباب ولكن ها تنقلب على الوالد ديالي واش كاين في الفيرما ولا ما كاين. انا كنصوني لك، انت بنتو، انت بنت الحمر اخبارنا هذا. انت باك فين هو؟ ما كاينش، ما يمكنش يكون هو من الطوموبيل وما كايناش. وشوفي شوفي، كاين الطوموبيل لا والو. لا والله ما كاينه. انا عمي عادي نهضر. لا، سيري سيري. لا، ما كايناش. صافي، يلا نمشي. غنقول لي ما صدقتيش، والله حتى غنقولها لك. المهم با راه عرف الخبار، الجدارمية وصلوا. وناري برقاق، وحق الله جا بنادم برقاق. في اخباركم دابا انا وقفت، ايه والله. دابا بابا صونا اليوم ما جاوبتوش. قال لي. بابا ما تنجاوبوش دابا في هاد المدة الاواخر، ما تنجاوبوش. وانا كيف ما شفتوا راني هضرت مع داك البوليس، قال لك زعما ثق فيه، وقلت له مشى هضر مع بابا وقال له زعما فينك، على اساس انا باش نعرف بابا فين كاين، اللي كان في الخدمة مشى عندوني شي الخدمه، اللي كان في العربية زعما نحاول نصوني ليه ولا شي حاجة ندخل عنده. ايوا صافي، ويصوني لي بابا، قال لي ما جاوبتوش، ويصوني لسانه، قال له راني عرفتك. قال لي الو، قال لي انا عرفتك شاده الطريق، فين علينا؟ وانا نقول انا قربت، لا لا دابا. تفو، ما عرفتش دابا شكون قال لي، واش كاميرا هذاك البوليس. مناض، انا هو ريد بول عطيها لي cadeau. ايوا السبع، شنو كنيتك؟ بطيبيطه، هاد بطيبيطه كتنبا، الله يتصور. السلام عليكم، هاي حياتي، روحي، عقلي، لك تكوزينة. دزت، قلنا شكون. حياتي، قال. روحي، خلوز هذه حياتي، هذه الكويده ديالي، الطعام ديالي كي درت. وصلت للدار، شفتوا ردة الفعل. نوريكم ماما اش دايرة مع اليوم الجمعه. My favorite. كيصور فيهم زوين تبادله. انا دابا تغديت وجاية عند صاحبتي. إيه، تصوري اليوم تتجاوبنيش. المهم ما فخبارش بلي غادي نجي اليوم. انا غنمشي وغادي ندق عليها في الدار ونشوف واش كاينه، يا ربي تكون. المهم الاخوان، انا فرحانه، ما قاداني فرحه الصراحه. صافي دابا جيت المغرب، تلاقيت مع بابا وماما، كيف ما شفتوا درت لهم مفاجاه، واخا وقع لي داك ال plan، ما كملتش ديك المفاجاة مع بابا، ولكن ماشي مشكل. شفت صحاباتي، شفت صحابي. المهم اخباركم؟ راه بزاف ديال الافكار عندي هنا تيديروا وبغيت نقولهم، وبزاف الاحاسيس هنا وبغيت نخرجهم، ولكن داكشي مداير ما غاديش يمشي في الطريق اللي بغيت باش نقول لهم. غادي نحاول. So اي واحد في الغربة موحش والديه، الله يعاونو، الله يسر ليه، يجي يشوف، يتلاقى بصحابة، يتلاقى بوالديه، يتلاقى بعائلته. صعيب الحال صراحة الواحد يكون بعيد على الناس اللي كيبغي، الناس اللي مولفهم برا. صراحة كتبغي تخلق على الاقل غير ديك الاجواء ديال ملي كتكون حدا الناس اللي عزازين عليك، ولا حتى في هذيك الاعياد والمناسبات ولا شي حاجة بحال هكا، كتبغي غير تخلق هذاك الجو وديك ال vibe بحال هكاك، ما كتلقاش، ما تيكونش حتى بحال ملي كتكون حدا في داركم. يعني صعيب الحال. هادشي اللي كاين زعما مقدر. حنا اختارنا الطريق باش نقراو، باش نزيدو القدام، حتى نفرحوا والدينا، يشوفونا في شي مستوى زوين. يعني الصبر، ما عندنا ما نديرو. هادشي زعما اللي كيخلينا صابرين، خلينا نقولوا ماشي مشكل، it's okay. ما بقى والو نجي، ما بقى والو هادي نصبر، ما هادشي اللي عطا الله، فهمتوا؟ ماشي مشكل. المهم نبغي غير نقول لكم باللي الواحد ملي تيكون في الغربة تيكون موحش بزاف ديال الحوايج، تيكون مشتاق بزاف ديال الحوايج، تيكونوا ناقصينو بزاف ديال الحوايج، تيكون عنده واحد النقص. يعني الواحد ما امكن ي profiter في الحاجة من يكون فيها، بحال دابا انا جيت لدارنا ولبلادنا وداك الشيء دا، زعما خصني نجلس مع بابا، نجلس مع ماما، نجلس مع صحابي، بما مع اختي، مع كلشي بما مشيت، فهمتوا؟ عاوتاني واحد الحاجة اللي ديما كنبغي نقولها لكم هي الواحد اللي ساكن برا يرد راسو، يرد بالو لراسو. هادشي نبغي نقولها بزاف، حيت هانتوما والديكم صيفطينكم باش تقراو، تفرحوهم، يشوفوكم بخير، يشوفوكم ما مرض، ما ناقصكم والو. يعني انت ملي تمشي لتما ديها في راسك، كول بغيت تنشط نشط، بغيتي طير طير، ولكن وانت راد بالك لراسك. هذا فكر فيها، قولوا زعما راه sorry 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 sorry، الهضرة عندي كتخلط. زعما غير ملي يكون واحد باغي غير يقطع ال chantier ولا باغي يخرج ولا باغي شي حاجه، ديما يرد بالو، عندك هادي، عندك هادي، حيت خاصكم تفكروا باللي الا مشات وقعت لكم شي حاجة راه ماشي نتوما اول وحدين غتضروا، هو نتوما اول وحدين غتضروا، ولكن زعما والديكم غيتقصحوا اكثر. داكشي علاش كنشوف واحد زعما غير كيمشي تما صافي تيلقى ديك زعما سميتو، تيبغي يدير كلشي، تيبغي يدير، كيبغي يجرب، اتا كيصدق في شي مشكل، كيصدق وقع عليه شي حاجه. يعني الواحد يبقى يفكر، كاينين موراكم والديكم، صحابكم، شحال من واحد تعز عليكم، تيبغي يشوفكم في ديك شي حاجة خايبه. المهم دابا انا جيت لهنا، الا درت شي فيديو غنصور لكم، درت شي حاجة غادي ن partager ها معاكم. وصافي واقيلا. المهم عاوتاني واحد الحاجة اخرى، الناس اللي باغيين يجيو يقراو في قبرص، انا نخلي لكم انستغرام ديالي هنا، كتبوا لي message باللي باغيين تسولوني على القراية في قبرص. والتسجيل باقي مفتوح، يعني شي واحد اللي باغي يتسجل، باغي يدفع، باغي زعما شي يدير شي حاجه، يسولني، يجي عندي يقول لي، يستشر معايا وانا نعاونو الا قدرت نعاونو، نقدر نفيدو في شي حاجة اللي كان باغيها. وصافي، وبيزوات كبار ليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد، وديوها في راسكم. Bye.